هذايا مادام فيه femelle و mâle نقولوا له mamelon. Mamelon هكا. اعطيني un mamelon 15 يعطيك انثى وذكر. العكس نتاعو تو كان هو mâle منه و mâle منه، كيما هك او كيما هك، هذا نقولوا له manchon وهذا نقولوا له mamelon. Mamelon, mamelon, manchon. باهي، هذا ال diamètre قد ايه اخويا؟ 12. شنو هو قبل؟ C'est un raccord. هي اعطيني mamelon ولا manchon هذا؟ Mamelon, manchon. ليه mamelon؟ كيف كيف، نفس الشيء، ذاك 15 هذا 12. هذا كيف ما كيما هذا كيما هذا، donc هذا ايش نقولوا له انت فيسا؟ Mamelon. Mamelon، وهذا ايش نقولوا له؟ Manchon. Manchon. في احفظهم، يلزم تحفظهم، ما عنديش طريقه اخرى. تو نحن عاملين forum كاملة باش تحفظوا une bonne fois pour toutes les raccords. Les raccords ثم عده raccord ات. ثم raccord droit، هذا c'est un raccord droit. ثم raccord coudé، coudé كيما هكا، raccord coude. ثم كيف كيف ثم T، هاي T، هذه T. علاش T؟ خاطر فصلتها كيما T. ها تو كي تشوفها كي تكتب T، مش T هذه؟ طيب، donc هذه ايش اسمها انت؟